هاوليك le sein de l'équipe. حي شعبي، المعنى الحقيقي تاع حي شعبي. كي حطيت روحي في story، على بالك يا خوك في حومتي، راك في حومتي. واحد يسكن معايا في مدينة قال لك في حومتي. 500,000. شابة شابة بلاصة. واش منين ذاك طيح في حبة، منين ذاك طيح في حبة تاع يا خو منين بلادك؟ مدية. الله يبارك يا خو، ما شاء الله، عندكم عنب شباب في مدية. وين في مدية exact؟ في la ville. الله يبارك، مرا من تما. الله يبارك، ما شاء الله. يا خو نسقسيك يا خو، نتوما كي تصلوا القبلة ديروها لمكة ولا l'Alger؟ تصلوا لجهة مكة. نضحك برك، زعش مني ولا سقسيك خو، حنا كي تصب عندنا الشتا تحبوا تعندونا ترموا الماء في القدرون؟ يا عثمان، هاوليك هاوليك ولد بلادك هذا، قسم ارواح يا خو، ارواح هاوليك يا المدية، اروح عاوني حبيبي، الله يسترك، رفد معايا غير هادي. كيف اخاو؟ اش راكم؟ راكم لاباس؟ راكم ملاح نتوما؟